السلام عليكم. مرحبا بتلامذة سنة ثامنة أساسي. إن شاء الله في الفيديو ذا باش نصلحوا التمرين الثالث. التمرين قليل نعتبر العبارتين التاليتين حيث A و X و Y أعداد كسرية نسبية. ذي العبارة A وذي العبارة B. السؤال الأول قليل A بين أن A تساوي Y إلا X مع 6/5. السؤال ب قال لي بين أن ب تساوي x إلا y مع 11/10. السؤال الثاني قال لي علما أن x إلا y تساوي ناقص 1.2. السؤال A احسب A، السؤال B احسب B، السؤال ج قارن A و B. كالعادة نعملوا باوز للفيديو ونحاولوا نخدموا التمرين وحدنا. نحط لكم PDF متاع التمرين تحت الفيديو، نخدموه ونتلقاو في الإصلاح. دونك نصلحوا التمرين الثالث. دونك السؤال الأول A قال لي بين أن A تساوي Y إلا X مع 6/5. باش نقل العبارة A ومن بعد نحيو الأقواس ونختصروا. دونك A تساوي دونك هنا العبارة A فيها زوز أقواس. القوس الأول ما قبله حتى شيء معناها مسبوق بعلامة زائد، والقوس الثاني مسبوق بعلامة ناقص. تولي عندنا A تساوي هنا باش نحذفوا الأقواس وما نغيروا في حد شيء خاطر القوس مسبوق بعلامة زائد. تولي عندنا ناقص X إلا A مع 7/5. به لهنا القوس مسبوق بعلامة ناقص، دونك باش نقلبوا العلامات داخلاني. هنا ناقص Y تولي مع Y، هنا مع 1/5 تولي إلا 1/5، وهنا إلا A تولي مع A. توا نشوفوا عناش اختصار ولا اختزال. هنا عنا إلا A مع A يتنحاو خاطر مجموعهم صفر، عددين متقابلان كهو. دونك توا باش نحسبوا اللي بقى. دونك تولي عنا A تساوي ناقص X مع 7/5 مع Y إلا 1/5. هنا الكسور عنا زوز، المقام أموره واضحة نجمو نحسبو، وتبقى إلا X مع Y. دونك A تساوي ناقص X مع Y، وهنا مع 7 إلا 1 تعطينا مع 6، دونك مع 6/5. دونك هذه هي النتيجة متاع A كيما قال لي ولا. دونك Y إلا X مع 6/5 نفس الشيء، أما هنا مقلوبين. دونك نجمو نقلبوهم احنا، نستعملوا الخاصية التبديلية. تولي عنا Y إلا X مع 6/5. ذي النتيجة متاع A. ب نمشيو توا السؤال ب. دونك هذا سؤال واحد A. توا السؤال ب. دونك هنا العبارة ب نقلها ب. في العبارة ب عنا أقواس ومواقفات هكا ولا. دونك أول حاجة باش نبداو بالأقواس وبعد نمشيو للمواقفات. تولي عنا ب تساوي، دونك باش نحيو القوس هذايا والقوس هذايا والقوس هذايا والقوس هذايا، عنا 4 أقواس. دونك هنا القوس الأول مسبوق بعلامة ناقص، فنقلبو العلامات. تولي عنا إكس مع 1/7. به هنا يبقى المواقف كما هو. القوس هذايا مسبوق بعلامة هنا فما شيء معناها مسبوق بعلامة زائد، فيبقى كما هو إكس مع 1/7. دونك إكس مع 1/7. لهنا مسبوق بعلامة ناقص، دونك يتقلبوا. تولي عنا ناقص 2/3، وهنا مع Y. سكروا المواقف. هنا مسبوق بعلامة ناقص فنقلبوا العلامات. تولي عنا إلا 2/3 مع X مع 11/10. توا باش نحيو المواقف هذا، المواقف مسبوق بعلامة ناقص فنقلبوا العدد الكل. تولي عنا ب تساوي دونك X مع 1/7. دونك لهنا باش نقلبوا العلامات نتاع العناصر الكل. X تولي ناقص X، دونك إلا 1/7 مع 2/3 إلا Y، ونقلوا الباقي كما هو. دونك إلا 2/3 مع X مع 11/10. توا باش نختصروا. عندناش اختزال قبل كل شيء. دونك الإكس لاحظوا هنا عندنا إكس وهنا عندنا ناقص إكس. به 1/7، دونك هذا موجب وهذا سالب. راهو ما نختزلوا كان يبدا عندنا واحد موجب وواحد سالب خاطر مجموعهم صفر. كان جات هذه إلا 1/7 ما نجموش نختزلوهم هذوما الزوز خاطر الزوز عندهم علامة نفس العلامة فيتجمعوا. اما كتبنا العلامة مختلفة وكيف كيف نختزلوهم خاطر مجموعهم صفر. به نفس الشيء هنا 2/3 وناقص 2/3 يتنحى. شنو بقى يا اخي تراه. دونك هنا
بقات إلا إجراك مع إكس مع 11 على 10 كما قال لي لهنا في السؤال ب. دونك ننظفوها توا، نهبط الورقة. دونك ب تساوي دونك إلا إجراك مع إكس مع 11 على 10. دونك لهنا قلب لي البلايص، هو حط لي إكس إلا إجراك، وهنا عندنا إلا إجراك مع إكس نفس الشيء نقلبوهم احنا، تولي عندنا ب تساوي دونك إكس إلا إجراك مع 10 ولا 11 على 10. هذه الباقي متاعنا لقيناها كما طلب مني في السؤال الأول باء، نحطوها في إطار ونمشيو توا للسؤال الموالي اللي هو السؤال الثاني. باهي، السؤال الثاني شنو قال لي؟ علما أن إكس إلا إجراك تساوي ناقص 1.2 أحسب أ وبعد أحسب ب وبعد قارن أ وب. باهي، دوك هنا نبداو بالسؤال الثاني. أ عطانا إنه إكس إلا إجراك تساوي ناقص 1.2 باش نحسبو العبارة أ. باهي، لاحظوا هنا عطانا إكس إلا إجراك وفي العبارة أ عندي إجراك إلا إكس، مش كيف معناه لهنا في العبارة أ منجموش نعوضو إجراك إلا إكس بناقص 1.2 خاطر مش كيما إكس إلا إجراك كيما إجراك إلا إكس، فلازم هنا إجراك إلا إكس نحولوها بطريقة أخرى ولا نكتبوها بطريقة أخرى تكون فيها إكس إلا إجراك. كيفاش حسب رايكم؟ أي لاحظوا لهنا الإجراك متاع الأ والإجراك هذيا مش كيف هذه مسبوقة بعلامة زائد وذي مسبوقة بعلامة ناقص، والاكس نتاع الأ مسبوق بعلامة ناقص والاكس هذا مسبوق بعلامة زائد، معناها ذوما زوز متقابلين. واضح؟ دونك شنو باش نعملو حسب رايكم؟ باش ترجعوا إجراك إلا إكس نتاع الأ نرجعوها إكس إلا إجراك. نعطيك مثال بالأرقام. ترى مثال كبدا عندي 5 إلا 3، نحب نردها تتكتب في صيغة 3 إلا 5. كيفاش نعملو؟ ترى الآن الكلام هذا صحيح ولا؟ دونك هذه تساوي 2 وهذه تساوي ناقص 2، مش صحيح هكا ولا؟ فما نجموش نقلبوا البلايص ونعملوا حاجه اخرى باش تولي صحيح. حسب راكم شنو نعملوا لهنا؟ باش 3 إلا 5 تولي تساوي 2. شنو نعملوا اقواس ونحطوا علامه ناقص قبل الاقواس، الخاطر كي نحيو الاقواس ونقلبوا العلامات تولي عندنا الا 3 مع 5 اللي هي نفسها الا 3 مع 5. دونك هذه تساوي دونك الا 3 مع 5، قلبنا العلامات اللي هي نفسها تساوي 5 إلا 3، نستعمل الخاصيه تبديليه. واضح؟ معناها عبارة لهنا باش نخدمو العكس نتاع الخدمة نتاع السؤال الأول، عندنا أقواس وإحنا باش نحيوهم ونقلبوا العلامات، لهنا ما عنديش أقواس باش نحطوا أقواس ونقلبوا العلامات. واضح؟ معناها يا إما تنحي الأقواس وتقلب العلامات إذا كان مسبوقين بعلامة ناقص، وإلا تحط أقواس وتحط قبلها ناقص وتقلب العلامات نتاع الأعداد. واضح؟ ناخذ مثال. ترى نقول لك مثال 7 إلا 5 مع 2، حطهم لي بين قوسين وقبلهم علامة ناقص تولي تساوي، حل القوس متاعي قبلهم علامة ناقص ونقلب العلامات تولي هنا إلا 7 تولي ذي مع 5 دي تولي إلا 2. مفهوم؟ فنفس الشيء لهنا إجراك إلا إكس تساوي، نحلو أقواس قبلها علامة ناقص تولي عنا إلا إجراك وهنا مع إكس. هنا نجمو نبدلو نستعملو الخاصية التبديلية تبقى ناقص والأقواس تولي عنا إكس إلا إجراك اللي هي موجودة لهنا. واضح؟ باهي، إن شاء الله تكونوا فهمتوني. دوك لهنا أول حاجة شنو باش نعملو؟ باش نحطو إجراك إلا إكس وباش نكتبوها في صيغة إكس إلا إجراك. واضح؟ باش نكتبو هنا إجراك إلا إكس تساوي، دوك نحلو قوسين مسبوقة بعلامة ناقص تولي عنا ناقص إجراك مع إكس تساوي ناقص، نحلو قوسين نستعمل الخاصية التبديلية دونك إكس إلا إجراك. واضح؟ معناها هنا إجراك إلا إكس نتاع الأ باش نعوضوها بناقص بين قوسين إكس إلا إجراك. باش نكتبو توا أ تساوي، دونك باش نحسبو العبارة أ تساوي دونك إجراك إلا إكس مع 6 على 5 تساوي، نعوضو ذي إجراك إلا إكس نعوضوها بناقص بين قوسين إكس إلا إجراك مع 6 على 5. واضح؟ تساوي دونك لهنا إكس إلا إجراك نعوضوها بالقيمة متاعها ناقص 1.2 وتبقى ناقص على بر، دونك ناقص، وهنا الإكس إلا إجراك نحطوها ناقص 1.2 دونك ناقص نحطوها بين قوسين خاطر ما نحطوش زوز علامات ورا بعضها. واضح؟ مع 6 على 5. مفهومة؟ دونك تولي تساوي، تولي هنا 1.2
مع 6/5. نجمو لهنا نواصلو باش تولي عنا كسر لهنا باش نجمو نحسبو. دونك تولي عنا 12/10 هكا، ولا نضربو في 10 نقسمو على 10. نضربو في 10 باش نتخلصو من الفاصل، ونقسمو على 10 باش يرجع كما كان. دونك تولي عنا 12/10، و 12/10 نجمو نختزلوها، نقسم البسط والمقام على 2 هكا، ولا تولي عنا 6/5. دونك تساوي 6/5 مع 6/5. دونك في الاخر تساوي 12/5. واضح؟ دونك هذه النتيجة متاعنا في حالة x اللي y تساوي ناقص 1.2. مفهومة؟ باهي، السؤال با توا باش نحسبو الباي. دونك ناخذ ورقة أخرى. دونك الباي عندنا x إلا y مع 11/10. دونك الباي معناش فيها مشكلة، خاطر عندي x إلا y وأنا عندي x إلا y، أمورنا واضحة. نعوضو طول باش نكتبو باي تساوي دونك x إلا y مع 11/10 تساوي x إلا y باش تولي ناقص 1.2 مع 11/10. هنا بقانا كان باش نوحدو المقامات، دونك تساوي هنا تولي عنا ناقص 12/10 مع 11/10. دونك تساوي ناقص 1/10. هذه العبارة ب. واضح؟ ب. هاي شنو قال لي تو؟ السؤال جيم قال لي قارن بين A و B. دونك هنا باش نقارنو بين A و B، عندنا النتيجة متاع A والنتيجة متاع B، نجمو نقارنوهم بكل سهولة. ب ال A عندنا 12/5 والبي ناقص 10 ولا ناقص 1/10. دونك هنا مقارنة سهلة، ما تحتاجش نعملو مقارنة باستعمال الفرق، على خاطر البي سالب والآ موجبة. واضح؟ دونك شنو نكتبو لهنا؟ بما أن دونك البي تنتمي الكي سالب و A تنتمي الكي موجب، هذا سالب قطعا وهذا موجب قطعا خاطر أكبر من صفر. دونك إذا الآ باش تكون أكبر قطعا من البي. واضح؟ وحتى كان عملت المقارنة باستعمال الفرق باش تلقى نفس النتيجة، باش تلقى A أكبر من B. مفهوم؟ وهكا نكون وصلنا التمرين الثالث. يعطيكم الصحة ونتلقاو في فيديوهات قادمة.